جابر رضي الله تعالى عنه قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح عليه عمامة سوداء. وبه قال: حدثنا ابن أبي عمر قال: حدثنا سفيان عن مسافر الغراق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه قال: رأيت على رسول الله صلى الله عليه وسلم عمامة سوداء. وبه قال: حدثنا محمود بن غيلان ويوسف بن عيسى قال: حدثنا وكيع عن مسافر الغراق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عمامة سوداء. وبه قال: حدثنا هارون بن إسحاق الحمداني قال: حدثنا يحيى بن محمد المدني عن عبد العزيز بن محمد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تم سدل عمامته بين كتفيه. قال نافع: وكان ابن عمر يفعل ذلك. قال عبد الله: ورأيت القاسم بن محمد وسالما يفعلان ذلك. وبه قال: حدثنا يوسف بن عيسى قال: حدثنا وكيع قال: حدثنا أبو سليمان وهو عبد الرحمن بن الوصيل عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه عصابة تسمع. باب ما جاء في صفة